شوفوا لي على هالمنظر وصلوا على النبي. بس شايفين؟ لك يا يما. اليوم الترويقة من وين؟ من عند Firehood. المناقيش اختصاص اللبنانيين، وهذا مطعم لبناني، يعني رح تاكلوا مناقيش تدعوا لي عليها. هالتحفة الفنية اسمها مطبقة الجبنة. الله يعافي عنا، نسيت سمي. بسم الله بسم الله وراء. هذا المطعم جبت لكم منه خصم 50%، بس شرط انه تاخذوها من المطعم نفسه، يعني مو عن طريق تطبيقات التوصيل. هلا في عنا صفيحة. اول شيء بنحط لها شوية ليمون، شوي ما بنكتر. ما في شيء اسمه Firehood في ال Google Map، لازم تبحثوا على تريبولينا، تروحوا لعند تريبولينا تستلموا الفطاير من Firehood. بربكم شوفوا لي على هالتحفة المعمارية، هي بيتزا بالسجق. نحط شوية كاتشبات هون، نجيب هاي ونحطها فوقها، هيك سندويشتنا بتصير جاهزة. شوفوا لي على هالاختراع من عندهم اسمه المرجان mix. يا اخي اللبنانيين مبدعين. شو معلم؟ على الاخر، على الشوارب، على الاول. يا سيدي الحمد لله رب العالمين، كان فطور رهيب بمعنى الكلمة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا سادة الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.